الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله وأشهد أن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين وأولاده المعصومين هدى الله على الخلق أجمعين هؤلاء صلوات الله عليهم أئمتي وساداتي وقداتي وشفعائي بهم أتولى ومن أدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة اللهم صل على محمد وآل محمد